السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم أدرار فيزيك. في هذا الفيديو هذا سنقوم بتصحيح سلسلة التمارين رقم 1 للاستعداد للفرد الأول للسنة الثالثة إعدادي المسلك الدولي. الرابط ديال هذه السلسلة غنخليه لكم في أسفل ديال الفيديو في الصندوق ديال الوصف وأيضا في التعليق الأول. بالنسبة للدروس المستهدفة في هذه السلسلة هو الدرس الأول Exemple de quelques matériaux utilisés dans la vie quotidienne. والدرس الثاني اللي هو لي ماتيريو اي ليليكتريسيتي او بيان لي زاتوم اي لي زيون. بالنسبه لهاد الدروس هادو كاملين كاينين في القناه مع سلاسل ديال التمارين. اذا كما العاده غتحاول تجاوب اولا على التمارين الوارده في هذه السلسله، عاد من بعد تشوف الحل باش هكا غادي تعرف الاخطاء اللي ارتكبتي وانك غتجنب ترتكبهم نهار الامتحان. اذا نبدا على بركه الله. اكزرسيس 1 كومبليت لي فراز سويفونت. دونك مطلوب منا نكملوا هاد الكلمات هادو. بروميير فراز: Les trois classes principales des matériaux utilisés au quotidien sont les. Alors les trois classes des matériaux, يعني الأصناف الثلاث ديال المواد هما les verres, donc les verres, ثم les métaux المعادن. les verres هما الزجاج، les métaux هما المعادن أو الفلزات، ثم les matières plastiques ou bien les plastiques المواد البلاستيكية، donc les plastiques. Deuxième phrase: لي سوكاس فاسيلمون. سوكاس بمعنى دغيا كتهرس تنكسر ولا تتكسر. الوغ لي كيتهرس هما لي فيغ، دونك لي فيغ سوكاس فاسيلمون اي تيرميك. تيرميك يعني الحرارة. دونك شفنا في الدرس بأنهم ils sont des mauvais conducteurs thermiques. دونك mauvais conducteurs thermiques يعني موصلات ضعيفة للحرارة، conducteur thermique. Ou bien mal conducteur thermique, يعني موصل ضعيف أو موصل رديء. Troisième phrase: il flotte sur l'eau salée, il se dissout dans la solution d'A. Donc بالنسبة لهادو لي ماتير بلاستيك اللي كنا شفنا، الوغ بالنسبة لو بلاستيك أو النوع ديال البلاستيك اللي كيطفو فوق الماء المالح وكيدوب في المحلول هو بوليستيرين اللي كنرمزو ليه بي اس. دونك بوليستيرين. Voilà, donc polystyrène, هنا Y عفوا GE, donc polystyrène أو لا دير غير PS. donc il flotte sur l'eau salée et se dissout dans la solution d'acétone، يعني كيدوب في محلول الأسيتون. عفوا هنا كاينة واحد donc الأسيتون il se dissout dans la solution d'acétone. voilà. هنا الا كنت تكتب لينا مثلا فلوت سور لو سالي راه كاين جوج ديال الاحتمالات، ممكن يكون بوليتيلين وممكن يكون بوليستيرين، ولكن باش عرفنا بالضبط بوليستيرين لانه يسو دون لا سوليسيون داسيتون هو اللي كيدوب في الاسيتون. الوغ كاتريام فراز: ان انيون est un ion. Alors بالنسبه للانيون سي ان ايون نيجاتيف. دونك الانيون هو ايون سالب، دونك نيجاتيف، سي ان ايون نيجاتيف. Alors provient d'un atome qui est négatif lorsque l'atome il gagne des électrons. Donc provient d'un atome qui gagne, يعني اللي كسبت un ou plusieurs électrons. Donc anion هو ايون سالب، c'est un ion négatif provient d'un atome يعني ينتج عن ذرة qui a gagné un ou plusieurs électrons. يعني كسبت électron أو عدة électrons. Donc qui gagne un ou plusieurs électrons. Alors dernière phrase: un atome est constitué d'un autour duquel des gravitons formant un nuage. Alors بالنسبة للأتوم هي الذرة، دونك قلنا كتكون من نواة، دونك نويو constitué d'un noyau autour duquel des électrons. alors يعني كيدور حولها les électrons gravitent en forme un nuage électronique. إذا الإلكترونات كيدوروا حول النواة باش كيشكلوا لينا واحد السحابة إلكترونية إلكترونيك. nuage électronique يعني سحابة إلكترونية. Alors question 2: répondre par vrai ou faux. مطلوب منا نجاوبوا صحيح أو خطأ. Alors première phrase: la masse de l'atome est concentrée dans les électrons. الكتلة ديال الذرة تتجمع في الإلكترونات. إذا بطبيعة الحال هذه الجملة هذه فهي خاطئة، دونك فو. علاش؟ لأن قلنا لا ماس ديال الأتوم راه كاينة في النويو، قلنا بأن لا ماس ديال النويو بأن النويو il contient presque toute la masse de l'atome، يعني النواة فيها تقريبا الكتلة ديال الذرة كاملة. علاش؟ لأن الإلكترونات الكتلة ديالهم مهملة.
Alors, deuxième phrase, POT brûle avec une flamme verte. Alors, هذه كذلك خطأ. ماشي POT اللي كتحرق بلهب أخضر brûle avec une flamme verte. PVC هو اللي كيتحرق بلهب أخضر. Alors, la phrase suivante, un ion polyatomique est formé à partir d'un seul atome. Donc, هذه أيضا faux خطأ. Ion polyatomique هو متعدد الذرات. قلنا c'est lui qui est formé à partir de plusieurs atomes. هو اللي كيتكون من عدة ذرات. اللي كيتكون من seul atome هذاك monoatomique. La phrase suivante, le numéro atomique Z représente le nombre de charges positifs dans le noyau de l'atome. Alors طبيعة الحال الجملة دي فهي صحيحة donc vrai. Alors بالنسبة للزد راه هو le nombre de charges positives de noyau هو عدد الشحن الموجبة في الداخل ديال النواة. Deuxième phrase, le cuivre est le métal le plus léger est caractérisé par sa couleur rouge brique. Donc هذه أيضا خطأ donc faux. Donc هذه la phrase هذه faux. دونك هذه فو علاش هذه خطأ جملة خطأ لماذا أولا بالنسبة لو كويفر سي با لو ميتال لو بلو ليجي هو الألومنيوم دونك فو لو بلو ليجي هو الألومنيوم واخا هنا كتبيني كاركتيريزي بار سا كولور روج بريك صحيحة اللون ديالو أحمر أجوري ولكن ماشي لو بلو ليجي دونك الجملة خطأ خص الجملة كاملة تكون صحيحة باش نكتبو فغي Dernière phrase, les électrons chargés positivement se déplacent autour du noyau. إذا الإلكترونات مشحونة بكهرباء موجبة عندهم إشارة موجبة ثم se déplacent autour du noyau كيدوروا حول النواة إذا بطبيعة الحال الجملة هذه فهي خاطئة فو علاش؟ لأن les électrons ils sont chargés négativement عندهم شحنة سالبة ماشي بوزيتيف. Alors maintenant on passe à l'exercice numéro 2 donc classez les mots suivants dans le tableau ci-dessous. donc مطلوب نصنفوا هذه الكلمات هذو في الجدول. Alors عندنا اوبجي يعني جسم ماتيريو ماده. Alors بالنسبه للوبجي وماتيريو كيفاش كنفرقوا بيناتهم قلنا بان الاوبجي كتكون عنده اون فونكسيون بريسيز كتكون عنده واحد الوظيفه معينه في حين ان الماتيريو لا ما كتكونش عنده وظيفه معينه. دونك عندنا اون بوتاي اون فير قنينه ديال الزاج هذه عندها اون فونكسيون بريسيز يعني كنستعملوها لواحد الشيء معين مثلا كيدار فيها الماء وبالتالي هذه سي ان اوبجي دونك انا البوتاي اوبجي دونك بوتاي اوبجي bouteille en verre. ثم فenêtre نافذة حتى هي objet donc عندها une fonction précise donc fenêtre كذلك objet. ثم بوليتيلين هذا واحد المادة بلاستيكية هو اللي شفنا في الدرس كنرمزو ليه بي او. الوغ هذا البوليتيلين هذا سي ان ماتيريو وبالضبط بلاستيك إذا هنا غادي نكتب بي او إذا بي او سيتادير بوليتيلين هو الرمز ديال بوليتيلين. لو فير بمعنى الزجاج إذا هذا ماتيريو donc le verre matériau. ثم crayon قلم رصاص إذا هذا c'est un objet عنده une fonction précise. ثم الكويفر النحاس إذا هذا c'est un métaux وبالضبط matériau donc le cuivre النحاس هذا معدن يعني لي ميتو ماتيريو. ثم بوليتيلين تريفترات هو اللي كنرمزو ليه بي او تي إذا هذا أيضا سي ان ماتير بلاستيك مادة بلاستيكية وبالتالي غادي نكتبوه في لي ماتيريو وبالضبط في البلاستيك دونك بي او تي. بي او تي هو لو سامبول ديال بوليتيلين تريفترات الرمز ديال بوليتيلين تريفترات. إذا باش كنفرقوا ما بين اوبجي وماتيريو اوبجي قلنا كتكون عنده اون فونكسيون بريسيز كتكون عنده واحد الوظيفة معينة. Alors exercice numéro 3 on immerge un bouchon d'une bouteille d'eau minérale dans un bécher rempli d'eau douce. إذا خدينا واحد السدادة ديال القارورة ديال الماء المعدني درناها في واحد لو بيشي في واحد الكأس رامبلي دو دوس اللي فيه الماء المعدني فيه الماء ديال الصنبور. Alors question 1 nommez le test effectué يعني ما اسم الاختبار أو التجربة اللي درنا هنا. الوغ حنا الهدف من هاد التجربة علاش خدينا هاد الماء المعدني ورمينا فيه هاد السدادة بغينا نشوفوا واش غطفو ولا لا. دونك هذا هو الهدف من التجربة وبالتالي لو نوم ديال لو تيست اسم ديال التجربة هو لو تيست دو فلوتمون دون لو دوس يعني رائز الطفو في الماء العذب يعني بغينا نشوفوا واش غطفو ولا لا يعني الفلوت اون نو وبالتالي لو نوم ديال لو تيست هو تيست دو فلوتمون يعني رائز الطفو تيست دو فلوتمون dans l'eau douce dans l'eau douce voilà dans l'eau douce يعني رائزته في الماء العذب.
Deuxième question, كون كان مثلا هنا rempli d'eau salée كنا غادي نكتبو test de flottement dans l'eau salée. Deuxième question, précisez pour quel type de matériau ce test s'applique. يعني ما اسم المادة أو المواد التي يطبق عليها هذا الرئيس ولا هذه التجربة. الوغ بالنسبة لي تيب دي ماتيريو شنو هما في ليكزارسيس ان قلنا كاينين لي فير لي بلاستيك لي ميتو. الوغ بالنسبة لهذا الرئيس هذا فهو كيتستعمل بالنسبة لي ماتير بلاستيك كيدار بالنسبة للبلاستيك ما كنستعملوش مثلا بالنسبة لي فير دونك لي ماتير بلاستيك فوالا لي ماتير بلاستيك. Dernière question, notez les observations faites sur le résultat du test conclure. يعني مطلوب منك تلاحظ شنو كتلاحظ ومن بعد غتكتب الاستنتاج. Alors on observe que le bouchon il flotte dans l'eau douce. كنلاحظوا بان هاد السوداء هادي كطفو فوق الملعب ما هبطاتش للقاع ما هبطاتش للاسفل ديال الكاس وبالتالي راه كطفو دونك il flotte dans l'eau douce. بما انها كطفو فوق الملعب اذا شنو غادي تكون فهي من نوع ديال بوليتيلين بي او حيت بي او بوليتيلين هو اللي كيطفو فوق الماء العذب. الوغ هنا اون اوبسيرف دونك اون اوبسيرف كو لو بوشون donc flotte dans l'eau douce. Il flotte dans l'eau douce. Donc il s'agit يعني فهي من نوع donc il s'agit de type polyéthylène. Polyéthylène اللي كنرمزو ليه ب PE. donc polyéthylène اللي الرمز ديالو PE فوالا حيت هو اللي il flotte dans l'eau douce. Alors on passe à l'exercice numéro 4. Exercice 4. Alors exercice numéro 4 عندنا هنا le numéro atomique de l'atome du zinc est Z égale 30. Alors بالنسبة لو symbole ديال l'atome du zinc هو Zn. Question 1, quel est le nombre d'électrons de cet atome. يعني ما هو عدد الالكترونات هذه الذره. الوغ بالنسبه لهاد زد اللي هو ايكال 30 يعني ملي غنبغيو نرسمو لاطوم ديال 5 في الوسط غنديرو النوايو في الداخل ديال النوايو غيكونوا 30 شارج بوزيتيف 30 زائد ثم في الخارج ديال النواه شحال من الكترون غيكون 30 الكترون وشاك الكترون يبورت ان شارج نيجاتيف. الوغ كيسيون قال لك كيلي لو نومبر ديال الكترون دو سيت اتوم شحال العدد ديال الالكترونات ديال هاد الذره. اذا بطبيعه الحال لو نومبر هو 30. هنا ما كنديرو لا موان 30 او لا بلس 30 كنكتبو مباشره 30. علاش؟ حيت قال لك لو نومبر العدد ماشي لا شارج. لو نومبر كتكتب غير الرقم. اذا 30. كل مثلا خدينا شي مثال اخر لاطوم مثلا ديال الاكسجين الزيت ديالها هو 8 اذا لو نومبر دي زيلكترون هو 8 هو 8. Deuxième question, quelle est la charge électrique du noyau de cet atome. Alors بغينا la charge ديال النوايو. الوغ بالنسبه للشارج ديال النوايو قلنا بانها اللي شارجي بوزيتيفمون يعني غنديرو بلس ثم زد او بلس زد او هذه القاعده اللي كنطبقوا. الوغ غادي نكتب بلس زد شحال هو 30 دونك بلس 30 او. Troisième question, quelle est la charge électrique des électrons de cet atome. دابا بغينا la charge ديال les électrons. الوغ بالنسبه للشارج ديال الالكترون عندهم ان شارج نيجاتيف دونك موان زد او غنعوضو زد بالقيمه ديالها 30 c'est-à-dire moins 30 E. Question 4, calculer la charge électrique de cet atome. بغينا الشحنه ديال هاد الذره. alors la charge ديال l'atome كنديرو moins ZE يعني la charge ديال les électrons plus ZE plus la charge ديال النوايو. donc moins ZE c'est-à-dire moins 30E plus ZE c'est-à-dire plus 30E égale 0 nul يعني زائد 30 ناقص 30 كتساوي صفر. عددين متقابلان فهما كيعطيو زيرو وحنا كنعرفوا بان لا شارج ديال لاطوم توجور اي نول دائما كتساوي زيرو. الوغ لاطوم دو زنك بيرد 2 électrons et se transforme en ion. هاد لاطوم ديال الزنك الذره ديال الزنك شنو وقع ليها il perd 2 électrons يعني فقدت جوج ديال الالكترونات. شحال من الكترون كان عندها في البدايه؟ كان عندها 30. الوغ ملي تفقد جوج يعني ملي غتخسر جوج شحال غيوليو 30 ناقص جوج هي 28. اذا كيسيون 5 ديتيرميني لو نومبر ديال الكترون دو سيت ايون يعني شحال العدد ديال الالكترونات ديال هاد الايون. باش نعرفوا العدد اذا شنو غنديرو غناخذوا لو نيميرو اتوميك زد موان 2
علاش حيت فقدات جوج il perd 2 électrons donc Z هي 30 donc 30 moins 2 30 moins 2 c'est-à-dire 28 électrons 28 électrons وهنا كذلك راه مطلوب لنا لو نومبر ماشي لا شارج اذا ماشي غادي نديرو موان 28 غتكتب غير العدد. Question 6 quelle est la charge électrique du noyau de cet ion مطلوب لنا الشحنه ديال النواه ديال هاد الايون. الوغ بالنسبه للشارج ديال النوايو قلنا بانها ne change pas الشحنه ديال النواه دائما كتبقى نفسها وبالتالي غادي نكتب بلس زد او دونك ايغال بلس 30 او لا شارج ديال النوايو راه ما كتبدلش نهائيا. Alors question 7 quelle est la charge électrique des électrons de cet ion دابا بغينا لا شارج ديال لي زيليكترون. الوغ شحال من الكترون كاين عند الايون 28 كانوا شوف في البدايه لا شارج ديال لي زيليكترون كانوا ناقص 30 او وفقد جوج اذا ناقص 30 او الى حيدتي منها جوج شحال غيوليو موان 28 او موان 28 او. هنا ما كنديروش موان زد او لان موان زد بلس زد كنديرو غير بالنسبه للاطوم. Question 8 calculer la charge électrique de cet ion دابا بغينا الشحنه ديال هذا الايون. الوغ باش نحسبوا الشحنه ديال هذا الايون اذا غنديروا لا شارج ديال لي زيليكترون دونك موان 28 او بلس لا شارج ديال النوايو بلس 30 او اذا ناقص 120 او زائد 30 او دونك ايغال كناخذوا الاشاره ديال العدد الاكبر ديال 30 اذا هي بلس دونك 30 ناقص 120 زائد 30 يعني زائد جوج او. الوغ كيسيون 9 écrit la formule de l'ion de zinc. Alors بالنسبه للسامبول ديال لاتوم دو زنك هو زد ان اذا لو فورميل ديال الايون حتى هي غادي تكون زد ان. هاد لاتوم ديال لو زنك شنو قعد ليها قلنا الى بيردي 2 الكترون دونك بما انها فقدات اذا غتكون بوزيتيف غتكون بلس كون مثلا كسبت الى غاني كنا نديرو موان شحال فقدات 2 الكترون سيتادير 2 بلس زد ان 2 بلس فوالا. اولا كتكتب زد ان وكتاخذ هاد لا شارج هاد لا شارج اللي عندك كتكتب العدد هو الاول جوج ثم كتبع ليه بلس ما كنديروش او. Dernière question donnez le type de cet ion. Le type c'est-à-dire واش كاتيون ولا انيون. كاتيون بوزيتيف انيون نيجاتيف. دابا الى شفتو هنا هذا بوزيتيف وبالتالي سي ان كاتيون فوالا. كون كان مثلا دو موان كنا غادي نكتبوا انيون دونك كاتيون الى بغيتي تزيد هذا واش بولي اتوميك ولا مونو اتوميك. مونو اتوميك يعني احادي الذره بولي اتوميك يعني فيه بزاف ديال الذرات. دابا الا شفتو زد ان هنا ما كاين حتى رقم لتحت اذا هذا مونو اتوميك احادي الذره اذا كاتيون مونو اتوميك. هذه الا بغيتي تزيدها مونو اتوميك فوالا او الفان عفوا monatomique. Voilà. Alors, exercice numéro 5. L'ion de sulfate formé d'un atome de soufre S et 4 atomes d'oxygène est porte de charge négative. إذن أيون الكبريتات يتكون من ذرة واحدة كبريت S وأربعة ديال الذرات ديال الأكسجين بورت بمعنى يحمل دو شارج نيجاتيف يحمل شحنتين سالبتين. Question 1 écrit la formule de cet ion. دابا مطلوب منا نكتبوا الصيغه ديال هذا الايون. الوغ فيه واحد لاطوم ديال الصفر يعني اس ما غنكتب حتى حاجه لتحت حيت واحد ما كيتكتبش. 4 اتوم دوكسيجين الرمز ديال الاكسجين كلكم كتعرفوه هو او 4 يعني 4 لتحت. il porte دو شارج نيجاتيف يعني كيحمل جوج ديال الشحن سالبه يعني دو موان جوج ناقص الفوق. كون قالوا لنا مثلا دو شارج بوزيتيف كنا غنديروا جوج زائد دائما لي شارج كيداو الفوق. Alors, question 2, déterminer la charge électrique de cet ion. بغينا الشحنة ديال هذا الأيون. إذا كنطبقوا القاعدة اللي شفنا في الدرس كنشوفوا الإشارة موان العدد جوج وكنزيدوا ليه أو. دائما لا شارج كتجيبوها من لو سامبول هنا كتكتب الإشارة هي الأولى يعني بلس ولا موان كتكتب العدد جوج وكتزيد ليه أو حيت لا شارج دائما في الآخر خص يكون أو. Question 3, donnez le type de cet ion. Le type دائما ملي يقول لك لو تيب يعني c'est-à-dire واش كاتيون ولا انيون. وإلا بغيتي تزيد ديك الساعه واش مونو اتوميك ولا بولي اتوميك. الوغ هنا كاينه موان سيتادير سي ان انيون اذا هذا انيون ماشي بحال قبيله بلس كتبنا كاتيون. اذا هذا واش مونو اتوميك يعني واش احادي الذره ولا بولي اتوميك يعني متعدد الذرات. هنا لاحظتوا كاين 5 اتوم كاين واحده ديال الصفر واربعه ديال الاكسجين يعني 5. اذا هذا سي ان انيون بولي اتوميك انيون بولي اتوميك يعني انيون احادي الذره متعدد الذره عفوا. Alors question 4 quel est le nombre total d'électrons de cet ion
sachant que le nombre d'électrons d'atomes de soufre est 16 et le nombre des électrons d'atomes d'oxygène est 8. alors مطلوب لنا نحسبوا المجموع ديال الالكترونات ديال هاد الايون علما ان لاتوم ديال الصفر عندها 16 الكترون لاتوم ديال الاكسجين عندها 8 ديال لي زيليكترون الوغ هنا بالنسبه للنومبر غادي نرمز ليه ب ان دونك ايغال كيساوي كنفتح واحد القوس كنمشيو هنا للفورمول لا فورمول شوفوا دابا هنا تحت من الصفر تحت من اس ما كاين حتى رقم يعني كاينه وحده يعني اتوم وحده اذا غادي نكتب واحد فوا لو نومبر دي زيليكترون ديال الصفر هو 16 اذا واحد في 16 بلس هاد الصفر هذا ما فيش غير الاس هاد عفوا ليون دو سلفات ما فيش غير الصفر فيه حتى الاكسجين دونك الا مشيتو تحت من الاكسجين شحال من اتوم عندنا 4 اذا 4 فوا لو نومبر دي زيليكترون ديال الاكسجين هو 8 فوا 8 عندنا هنا في لي دوني كذلك الا شفتو الفوق عندنا دو موان هاد دو موان كتعني بانه il غاني دو زيليكترون اكتسب جوج ديال الالكترونات اكتسب بمعنى زائد شحال اكتسب جوج دونك بلس 2 ثم كنحسبوا دونك n égale 1 fois 16 16 plus 4 fois 8 32 plus 2 دونك توتال المجموع فهو كيساوي 50 الكترون 50 الكترون فوالا اللي باقي ما فهمش هذا المثال هذا غير رجع للسلسله الثانيه ديال الدرس ديال لي ماتيريو الكتريسيتي راه شفنا فيهم حالات اخرى راه كاينه في القناه الوغ ديرنيير اكزرسيس 6 ليون نيترات NO3- هذه الفورمول ديالو est présente dans la plupart des eaux minérales est présent dans la plupart des eaux minérales اذا هاد ايون النترات فهو يتواجد في اغلب ديال المياه المعدنيه alors question 1 اسكو ان ايون مونواتوميك او بولياتوميك واش احادي الذره ولا متعدد الذره الا شفتو هنا تحت من ان ما كاين ترقب كاين واحد تحت من الاكسجين كاين 3 يعني عندنا 4 اتوم هاد ليون النيترات فيه 4 ديال لي زاتوم وبالتالي سي كان ايون بولياتوميك دونك ان ايون بولي اتوميك يعني متعدد الذرات بولي اتوميك مونو اتوميك فحال المثال ديالو قبيله اللي شفنا زد ان جوج زائد ولا مثلا ا ال 3 زائد هذا كيتسمى مونو اتوميك اولا مثلا او دو موان هادو كاملين مونو اتوميك ولكن ملي كتلقى جوج حروف كبار وتحت كاينين الارقام هذاك راه بولي اتوميك Deuxième question, de combien d'atomes est-il constitué pour chaque atome, pour chaque type d'atome, précisez le nombre et le nombre. إذا مطلوب لنا شحال من ذرة مناش كيتكون إذا كاينين دوز أتوم كاين لاتوم ديال الأزوت N ولاتوم ديال الأكسجين ثم مطلوب لنا لو نومبر العدد ديالهم بالنسبة للأزوت كاينة أتوم وحدة ما كاين حتى رقم لتحت إذا واحد أكسجين 3 دونك وبالتالي غادي نكتب ان سول أتوم دونك un atome d'azote, voilà. Thoma, 3 atomes d'oxygène. Voilà, بالنسبة للنومبر ديال لي زاتوم إذا قلنا دو كومبيان داتوم إلي كونستيتيو دونك هنا اون توتال كاين 4 ديال لي زاتوم ثم بور شاك تيب داتوم اذا كاينه لاتوم ديال الازوت كاينه وحده ولاتوم ديال الاكسجين 3 يعني في المجموع راه كاينين 4 ديال لي زاتوم دونك 4 اتوم اذا بالنسبه للنومبر ديال لي زاتوم اون توتال 4 لو تيب كاين الازوت وكاين الاكسجين الازوت وحده والاكسجين 3 الوغ troisième question quelle est la charge de cet ion الشحنه ديال هذا الايون اذا غتشوفوا الاشاره الفوق دائما لا شارج كنجيبوها من الرمز هنا كاينه موا اذا غادي نكتب ناقص العدد كاين واحد الرقم هنا ولكن ما كتبناش هو واحد وكنزيدوا ليه او اذا كما درت قبيله بالنسبه للاس او 3 الاس او هنا كما درنا بالنسبه لهذا اس او 4 جوج ناقص اذا درنا ناقص جوج او الوغ دابا هنا كاين غير ناقص ما كاين حتى رقم هنا يعني واحد اذا ناقص واحد او اولا كتكتب مباشره ناقص او dernière question cet ion a-t-il plus ou moins d'électrons que le groupement d'atomes le constituant pardon يعني هذا الايون هذا واش عنده عدد كبير او لا اقل من المجموع ديال الالكترونات ديال الذره دابا الا خدينا الازوت الالكترونات ديالها 7 الاكسجين 8 وكاينين هنا 3 ديال لي زاتوم ديال الاكسجين يعني عندنا 7 زائد 8 في 3 هي 24 دونك 7 زائد 24 هي 31
اذا هاد 31 هذا المجموع ديال الالكترونات ديال الذرات، ديال وحده ديال الازوت وثلاثه ديال الاكسجين. ولكن بالنسبه للايون عنده هنا واحد لا شارج اللي هي نيجاتيف، واحد الاشاره سالبه. هذه الاشاره السالبه شنو كتعني؟ كتعني بانه يلقاني ان الكترون تزاد ليه واحد، وبالتالي المجموع ديال لي زالكترون ديال لي زاتوم هو 31، ولكن بالنسبه لليون شنو وقع ليه؟ هو تزاد ليه واحد اخر، يعني 31 زائد واحد يعني غيوليو 32. وبالتالي واش عنده بلي ولا موان ديليكترون كو لو غروب داتوم؟ لو غروب داتوم هو 31، هو عنده 32، دونك الى بلي ديليكترون، دونك الى يعني عنده بزاف او اكثر، دونك الى بلي ديليكترون، فوالا. Donc plus d'électrons que le groupement d'atomes. Donc plus d'électrons que le groupement d'atomes. Plus d'électrons que le groupement plus d'électrons voilà que le groupement d'atomes. يعني عنده بزاف ديال الالكترونات بالمقارنه مع الذرات. اذا كانت هذه النهايه ديال هذه السلسله، كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا منها. هذه الهدف منها هو انكم تستعدوا للكونترول 1. عاده الاسئله كيكونوا مشابهه لهذا الشيء اللي شفناه هنا في السلسله. النماذج ديال الامتحانات غنخلي لكم ديال الكونترول، غنخلي لكم الروابط ديالها في اسفل ديال الفيديو. الى عندكم اي سؤال ولا استفسار ما تنسوش تخليوه لي في التعليقات اسفل الفيديو. كنتمنى لكم التوفيق، دمتم في امان الله وحفظه.